السلام عليكم. اتكلمنا في الحلقات اللي فاتت عن مقدمة عن نموذج العمل التجاري، واتكلمنا عن البلوك الأولاني اللي هو القيمة المقدمة أو القيمة المقترحة. هنتكلم النهاردة عن شرايح العملاء أو الكاستمر سيجمنتس. يعني إيه كاستمر سيجمنتس؟ يعني إيه شرايح العملاء؟ تعال نتخيل كده أنت التليفون بتاعك، الفون بوك بتاع التليفون بتاعك، هتلاقي عامل فيه مثلا تصنيف الأصدقاء، تصنيف المفضلين، تصنيف العائلة، وبناء عليه انت مصنف الناس ومرتب الناس. طيب بتعمل كده ليه؟ او ايه اللي يخليك ممكن تعمل كده؟ علشان مثلا انت عارف ان العائلة دول مخصص لهم نغمة معينة فترد عليهم ما تردش عليهم، انما الاصدقاء فاول ما يرنوا هوب تقوم رادد عليهم ومتصل بيهم عشان تخرجوا. الشغل اول ما تيجي الساعة 5 ولا 4 هوب يقوم التليفون عاملهم كلهم على الفويس ميل. فانت اوريدي مصنف الفون بوك بتاعك، مصنف الناس اللي عندك ارقامهم، الكونتاكتس اللي عندك، بحيث ان كل مجموعة منهم ليهم نغمة، ليهم طريقة معاملة، ليهم طريقة وصول اليهم. فدي نفس القصة اللي احنا بنعملها في شرائح العملاء او في الكاستمر سيجمنتيشن، ان احنا بنصنف العملاء او بنصنف الاودينس بتوعنا او السوق بتاعنا لقطاعات، معايا، لسيجمنتس او لقطاعات او لشرائح. كل قطاع منهم قد يتحدوا ويفترقوا في بعض النقط. فمثلا ممكن يتم تصنيفهم على حسب الربحية. فالشريحة رقم A مثلا هي الشريحة الأكثر ربحية اللي بتحقق مثلا فوق المليار. الشريحة رقم B بتحقق من مليون، من 500 مليون لمليار. الشريحة C بتحقق من مليون ل 500 مليون، وهكذا. وبالتالي انت بتصنفهم بناء على الربحية، وبالتالي انت بتصنف او بتقدر توجه ليهم بقى بعض البرامج التسويقية والأنشطة التسويقية اللي بناء عليها بتناسب كل فئة من دول. فانت بتركز على الفئة مثلا على سبيل الأكثر ربحية، الفئة الأقل ربحية بتحاول توجه لها أنشطة تسويقية وبرامج تسويقية معينة تساعدها انها تجنريت او تولد دخل اكتر او ربحية اكتر للشركة، وهكذا. كذلك ممكن يكون التصنيف عن طريق استجابتهم لعروض معينة. ففي منهم مثلا من هو بيستجيب عن طريق العروض اللي بتيجي عن طريق الايميل، فانت صنفت ان دول مثلا الناس اللي هم البيزنسز اللي بيقروا الايميل بتاعهم وهكذا، فدي شريحة. الشريحة التانية ما بيستجيبوش للديجيتال ماركتنج اصلا، فانت دول بتارجتهم عن طريق الاوفلاين ماركتنج او البرامج التسويقية اللي هي الاوفلاين. فكذلك ممكن يتم تصنيفهم بناء على استجابتهم للبرامج التسويقية. كذلك في منهم ممكن عن طريق الوصول إليهم عن طريق القنوات، فدول عن طريق تشانلز أو ماركتنج تشانلز معينة، فدول يمكن الوصول إليهم عن طريق الأوفلاين، دول عن طريق الديجيتال. في منهم من يتم الوصول إليه عن طريق الستور، منهم من يتم الوصول إليه عن طريق الأونلاين ستور. فدي كل دي طرق للسيجمنتيشن. كذلك من ضمن الطرق اللي ممكن نعمل بيها سيجمنتيشن استجابتهم للعروض. مثلا ففي منهم من يستجيب للهدايا، فمثلا انت لما بتدي هدايا فدول بيستجيبوا. والشريحة التانية ما بتستجيبش للهدايا، الشريحة التانية بتستجيب لما يكون في مثلا بروموشنز او خصومات سعرية مثلا، فتلاقيهم اول ما يبقى في مثلا ديسكاونت 50% تلاقي دول هوب راحوا دخلوا ايه، اشتروا. دول مثلا طقبقة لما بتلاقي ناس في ديسكاونت وبيشتروا في الديسكاونت ما بيشتروش، بيفضلوا قاعدين مستنين كده لغاية لما يبقى مثلا ايه، في مثلا هدايا معينة، بياخد بوكس هدية مثلا جيفت بوكس مثلا مع البرودكت بتاعك او السيرفيس بتاعتك، وهكذا. فدي كلها طرق للتصنيف العملاء بتسهل علينا ان احنا بعد كده نعمل تارجتنج للناس دي كلها. نقدر اولا نحط رسالة او نقدم فاليو معينة، فاليو بروبوزيشن او قيمة مقترحة لكل سيجمنت من دول، وفي نفس الوقت بنحدد الطريقة اللي هنعمل لها تارجتنج بيها، نعمل لهم تارجتنج بيها. يعني مثلا على سبيل المثال شريحة بي مثلا هنستهدفهم عن طريق الديجيتال ماركتنج علشان نقدم لهم القيمة الفلانية، عشان دول بيهتموا بالديزاين مثلا، فبالتالي الديزاين مثلا او التصميم من ضمن الحاجات اللي هم بيهتموا بيها، فهنديها لهم مثلا عن طريق القناة الفلانية، او هنسوق لهم القيمة دي عن طريق الايه، الشانل دي. او في بعض الامثلة على بعض الشرايح اللي ممكن يتم تقسيم الماركت بناء عليها. عندنا الماس ماركت او الاسواق الجماهيرية، ودي لما بنكون بنستهدف قطاع كبير جدا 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 من الايه، من الجمهور.
دي زي مثلا الحاجات الديري، الحاجات المنتجات الغذائيه، الالكترونيات اللي هي الابلاينس، هوم ابلاينس، الحاجات المنتجات الكهربائيه، الحاجات دي كلها. طيب النيش ماركت هي الاسواق المتخصصه، وده سيجمنت تانية او طريقه تانية للسيجمنتيشن. النيش ماركت هو انت بنستهدف فئه معينه او سيجمنت معينه او شريحه معينه متخصصه من الناس، ينفع بيهتموا بالقيمه اللي انا عايز اقدمها دي. زي مثلا عربيات اللي هي اللاكجري قوي، اللي هي ذات قيمة عالية جدا وفيها رفاهية عالية جدا، فدي بتستهدف نيش ماركت، شريحة معينة من الناس، انما ما ينفعش تتارجت بيها الجمهور، لان هي في اسعارها عالية جدا، واللي بيهتم بالرفاهية مقابل السعر بيبقوا فئة مخصصة معينة من الناس. في بعد كده طريقة السيجمنتد ماركتس، بخدم او بقدم القيمة بتاعتي لقطاعات متشابهة في بعض الأمور ولكن مختلفة في، مثلا على سبيل المثال، في القنوات وطرق الوصول إليهم. فمثلا أنا بقدم خدمة معينة ولكن لسيجمنتس مختلفة، كل سيجمنت منهم ينفع أوصل لها عن طريق حاجة معينة، أو عن طريق خدمة، أو عن طريق تشانل معينة، أو عن طريق عروض معينة. فبالتالي دي segmented ماركتس، انا بقدم قيمه ثابته او قيمه معينه ولكن لكذا شريحه مختلفين، كل منهم متشابهه في احتياجهم للقيمه بتاعتي، ولكن مختلفين في طرق الوصول اليهم او التصنيف بتاعهم عامه. بعد كده عندي diversified ماركتس او diversified segmentation، وهو التنويع في السيجمنتيشن بتاعي عن طريق ان انا بقدم قيمه مختلفه لشريحه مختلفه. زي مثلا على سبيل المثال امازون بيقدم الاي كوميرس او الشوبينج اكسبيرينس بتاعته، وبيقدم قيمة تانية خالص اللي هي كلاود كومبيوتنج لشريحة تانية خالص. فهو كده بيعمل دايفرسيفيكيشن، بيقدم تنويع في الخدمات وفي القيمة، لكمان تنويع في السيجمنتيشن بتاعه. والمثال الأخير عندنا هو المثال الخامس عن السيجمنتيشن، وهو وأنا بعتبره ده مهم جدا لأنه في عليه تركيز جدا جدا مؤخرا في معظم الابس والستارت ابس اللي بتظهر حديثا. هو مش جديد ولكن عليه تركيز مؤخرا، الا وهو المالتي سايدد بلاتفورم او مالتي سايدد سيجمنتيشن. انا بقدم خدمه واحده ولكن الخدمه دي بتخدم شريحتين مختلفتين، كلاهما مطلوب وجوده علشان القيمه دي او الفاليو دي تفضل تدور على الشريحتين دول. زي مثلا على سبيل المثال الفيسبوك هو مالتي سايدد بلاتفورم بيخدم مالتي سايدد سيجمنتس، الا وهما اليوزرز العاديين البيزنسز اللي هم بيدخلوا يعملوا الاعلانات بتاعتهم وبيدفعوا فلوس، فبالتالي بيعمل ريفينيو ستريم للبلاتفورم اللي هو الفيسبوك. واليوزرز اللي هم بيبقوا موجودين على الفيسبوك وبيستخدموه بطريقه مجانيه ولكن بيشاهدوا الاعلانات دي، واللي بالتالي مقابلها بيدفع البيزنسز للفيسبوك بلاتفورم. فبالتالي اليوزر مطلوب وجوده از سيجمنت، والبيزنس مطلوب وجوده از سيجمنت على الفيسبوك. بالتالي هي مالتي سايدد نتورك. اشكركم جزيلا ونلتقي الحلقه الجايه.